تخيلوا معايا كده المصنع اللي بينقي كل حاجة في الجسم فجأة يقف عن الشغل. ده بالظبط إيه اللي بيحصل في حاجة اسمها الفشل الكلوي الحاد. ودي مش مجرد مشكلة عادية، دي حالة طوارئ حقيقية ممكن تهدد الحياة. في الكام دقيقة اللي جايين دول هنفهم مع بعض إيه حكاية الكلى دي، وإيه اللي ممكن يخليها فجأة تقرر إنها مش هتشتغل. طيب عشان ما ننتشوا من بعض، دي الخطة بتاعتنا النهاردة. الأول هناخد جولة سريعة جوه المصنع العبقري ده اللي هو الكلى. بعدها هنشوف إيه الكارثة اللي بتحصل لما المصنع ده بيعطل. وبعدين هندخل في الأسباب، إيه اللي بيوصلنا لكده أصلاً، وهنعرف إيه هي علامات الخطر اللي الجسم بيبعتها لنا. وفي الآخر هنتكلم عن العلاج وفرص التعافي. تمام، بس قبل ما نتكلم في المشاكل والجانب الصعب من الموضوع لازم الأول ندي الأبطال دي حقها. يعني إيه هي الكلى دي أصلاً؟ وبتعمل إيه بالظبط كل يوم وإحنا مش حاسين؟ يلا بينا نعرف. بصراحة الكلى دي أبطال حقيقيين بس محدش واخد باله منهم. ممكن نتخيلها زي محطة تنقية متطورة جدا. وظيفتها مش بس إنها تشيل السموم والفضلات من الدم، لا خالص. دي كمان بتظبط كيمياء الجسم كلها. يعني هي اللي بتوازن الأملاح والأحماض والمية. ومش بس كده، دي بتتحكم في ضغط الدم وبتنشط فيتامين د عشان العظم يبقى قوي، وكمان ليها دور في إنتاج كرات الدم الحمراء. يعني من الآخر مصنع حياة شغالة 24 ساعة. طيب تخيلوا بقى لو المصنع العظيم ده فجأة كده قرر يعمل إضراب. هنا بقى بتبدأ الكارثة الحقيقية. هنا بندخل في منطقة الخطر اللي بنسميها إصابة الكلى الحادة. إصابة الكلى الحادة أو ال EKI زي ما الأطباء بيقولوا هي بالظبط كده انهيار مفاجئ وسريع لوظائف الكلى. فجأة ما بقتش بتشتغل. تخيلوا معايا إن كل السموم والفضلات والمية زيادة بتتحبس جوه الجسم. ده بيخلي الجسم كله بيئة سامة. وعشان كده الوضع ده محتاج دكتور فوراً، مفيش فيه أي هزار. والأخطر من كل ده إيه؟ إن لو المشكلة دي متلحقتش في وقتها، الإصابة الحادة دي ممكن تتحول لحاجة مزمنة ودايمة. يعني معركة طويلة مع مرض الكلى. عشان كده مهم قوي نفهم إيه أصلاً اللي بيوصلنا للمرحلة دي. طيب عشان الحكاية ما تكونش معقدة، الدكاترة بيبسطوها. قالوا إنه الأسباب بتتقسم إلى 3 مجموعات أساسية، ممكن نعتبرهم 3 سيناريوهات مختلفة للمشكلة. خلينا نرجع تاني لمثال المصنع. المشكلة ممكن تحصل في واحدة من 3 حتت. يا إما المواد الخام اللي هي الدم مش بتوصل للمصنع كويس، أو إن المكن نفسه جوه المصنع اللي هو الكلى هو اللي بايظ، أو آخر حاجة إن الصرف بتاع المنتج النهائي اللي هو البول مسدود. يعني ببساطة شديدة، أول حاجة الدم اللي رايح للكلى قليل، فكأنها عطشانة ومش واصلها أكل ولا أكسجين. تاني حاجة، ضرر مباشر حصل للكلى نفسها، كأن حد بوظ الفلاتر اللي جواها. تالت حاجة انسداد في مجرى البول، فالبول بيرجع تاني ويعمل ضغط على الكلى، زي ما تكون سديت خرطوم مية بالظبط. طيب نمسك أول سبب ده اللي هو نقص الدم اللي رايح للكلى. ده ممكن يحصل من إيه؟ ممكن من حاجة بسيطة زي جفاف شديد، حد عرق كتير أو كان عنده إسهال وترجيع. وممكن السبب يكون أخطر من كده، زي هبوط مفاجئ في الضغط أو عدوى شديدة في الجسم، أو حتى أن عضلة القلب نفسها تكون ضعيفة ومش قادرة تضخ الدم كويس. نيجي بقى للسبب التاني، الضرر المباشر. ده ممكن يجي من أدوية كلنا بناخدها زي المسكنات لو حد أخدها بعشوائية وبكميات كبيرة، أو ممكن يجي من مكملات عشبية مش معروف مصدرها وتكون سامة. وفي سيناريوهات تانية المشكلة بتكون داخلية، يعني الجهاز المناعة هو اللي بيهاجم الكلى بالغلط زي ما بيحصل في مرض الذئبة. أو ممكن عدوى معينة تروح تستقر جوه الكلى نفسها وتبوظها. أما بقى السبب الثالث والأخير فهو الانسداد. هنا المشكلة ميكانيكية خالص، في حاجة سد الطريق. السد ده ممكن يكون حصوة كبيرة وقفت في الحالب، أو ورم لا قدر الله بيضغط على مجرى البول. وبالنسبة للرجالة تضخم البروستاتا من أشهر الأسباب اللي بتعمل الانسداد ده. طيب حلو قوي، عرفنا الأسباب. السؤال المهم بقى، هل الجسم بيدينا أي إنذار؟ وإزاي الدكاترة بيعرفوا بالظبط إن دي هي المشكلة؟ يلا بينا نشوف. وهنا بقى المشكلة. للأسف الأعراض في الأول ممكن تكون عامة جدا ومتلخبطة، يعني شوية تعب، همدان، غثيان، الواحد مش مركز. لكن العلامات اللي لازم تخوف بجد هي قلة كمية البول، أو إن لونه يبقى غامق. والحتة اللي تقلق أكتر وأكتر إن الأعراض الواضحة دي ما بتظهرش غير لما يكون الضرر اللي حصل للكلى كبير خلاص. رحلة التشخيص بتبدأ بالدكتور، بيقعد مع المريض ويسمع منه الأعراض وتاريخه المرضي كله.
بعد كده على طول التحاليل، تحليل دم وبول عشان يشوفوا أرقام معينة زي الكرياتينين واليوريا، دي اللي بتقول لهم الكلى شغالة كويس ولا لأ. الخطوة اللي بعدها ممكن تكون أشعة زي السونار عشان يبصوا على الكلى نفسها ويتأكدوا إن مفيش انسداد، وفي حالات نادرة قوي ممكن الدكتور يحتاج ياخد عينة صغيرة من نسيج الكلى نفسها عشان يعرفوا سبب التلف بالظبط. تمام، خلاص التشخيص اتحدد وعرفنا المشكلة فين. هنا بقى بتبدأ خطة العلاج، والدكاترة بيشتغلوا في اتجاهين في نفس الوقت. الاتجاه الأول هو الطوارئ. لازم نسيطر على الموقف الخطير حالاً، زي إن يكون فيه نسبة بوتاسيوم عالية في الدم، دي ممكن تكون مميتة، وهنا ممكن نحتاج أدوية عن طريق الوريد أو حتى غسيل كلى طارئ. والاتجاه التاني بقى هو إننا نعالج السبب الأصلي اللي عمل المشكلة من الأول. لو كان جفاف نديه محاليل، لو كان فيه انسداد نشيله. وبما إننا جبنا سيرة غسيل الكلى أو الدياليزا، فكرته بسيطة جداً. تخيلوا إن في ماكينة بتشتغل ككلى صناعية مؤقتة. الماكينة دي بتاخد الدم تنظفه من كل السموم والمية الزيادة وبعدين ترجعه للجسم نظيف تاني. هي ببساطة بتعمل شغل الكلى عشان تدي الكلى الحقيقية فرصة تستريح وتصلح نفسها. وهنا نوصل لنقطة مهمة قوي. هل كل الناس بتخف تماماً؟ لا، رحلة التعافي بتختلف. في سيناريو ممتاز ناس وظائف الكلى بترجع طبيعية 100%، وفي سيناريو تاني التعافي بيكون بطيء أو جزئي، ودول بيحتاجوا متابعة مستمرة. والسيناريو التالت للأسف إن الضرر بيكون كبير وما بيرجعش، والإصابة الحادة دي بتتحول لمرض كلى مزمن. كل الكلام ده يخلينا نقف لحظة ونسأل نفسنا سؤال مهم. هل إحنا فعلاً مقدرين قيمة الكنز اللي جوه جسمنا ده؟ هل بنهتم بصحة الكلى زي ما بنهتم بباقي الحاجات؟ سؤال مهم ومحتاج مننا شوية تفكير.